بالله من الشيطان الرجيم. سبحان الله سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. سبحان الله. إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. سبحان الله. لا شك فيه. لا ريب. ما شاء الله. سبحان الله. لا ريب. يا شيخ. لا ريب. لا ريب. ما شاء الله. ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. سبحان الله. أحسنت يا الله. استغفر الله. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق سبحان الله. بارك الله. سبحان الله. واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشى. سبحان الله. أحسنت. بارك الله. سبحان الله. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج. الله. سبحان الله. لكي لا يكون على المؤمنين حرج في جيد. سبحان الله يا شيخ. ما شاء الله. ما شاء الله. وكان
ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله في الذين خلوا من قبل وكان أمر الله قدرا مقدورا. الله أكبر كبير. بارك الله يا شيخ. أحسنت. ما شاء الله. أحسنت يا شيخ جيدا ما شاء الله. سبحان الله العظيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله. سبحان الله. ما شاء الله الله. الله زادك الله شرف. يا رب يا رب. وكفى بالله حسيبا. وكفى سبحان الله العظيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء سبحان الله العظيم. الله ما شاء الله. سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له. سبحان الله. جيد. الله ما أقصر. الله. سبحان الله. ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له ما شاء الله. ما كان على النبي من حرج
سبحان الله الذين يبلغون رسالات الله سبحان الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا سبحان الله ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله سبحان الله ما شاء الله سبحان الله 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 أكبر بارك الله ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء سبحان الله ما شاء الله جميل جدا سبحان الله الله ما كان محمد نبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله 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 وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما يا أيها الذين آمنوا ما شاء الله جميل جدا سبحان الله سبحان الله ما شاء ما الله شاء الله ما شاء الله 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 سبحان الله سبحان الله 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 سبحان الله ما شاء الله يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله سبحان الله اذكروا الله
شاء الله سبحان الله الله أكبر كبير الله الله الحمد لله سبحان الله الله سبحان الله العظيم ما شاء الله. تحيتهم يوم يلقونه سلام. سبحان الله الله أكبر. تحيتهم يوم يلقونه الحمد لله بارك الله. يا سبحان الله الله الله. أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. جميلا جدا يا سبحان الله. يا شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه ما شاء الله سبحان الله الله ما شاء الله. مرحبا. الله يا أيها النبي أرسلناك شاهدا. ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله. أحسنت يا